بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السيدة الرئيسة، السيد نائب رئيس اللجنة الوطنية للحوار الأستاذ عبد العلي مستور، السيد محمد منصر رئيس مجلس العمالة، إخوة والأخوات أعضاء اللجنة الوطنية، السادة البرلمانيون المنتخبون، الجمعويون، الإعلاميون، أيها الحضور الكريم. احنا اليوم في المحطة رقم 14 من محطات هذا الحوار على المستوى الجهوي، واللي تيعني أننا نقترب من اللحظة ديال اختتام فعاليات الإنصات المباشر للجمعيات على المستوى الترابي في الجهات 16. لكن هذه الفعاليات الحوار على مستوى الجهات ما غاديش بوحده، غادي معاه فعاليات أخرى أكاديمية للخبراء اللي كيشتغلوا على هذا الحوار والأسئلة ديالته، إن أسئلة فيها مستويات من الصعوبة ومن التعقيد ومن الخبرة المطلوبة دوليا ووطنيا. لكن غتسمحوا لي باش الكلمة ديالتي نديرها بواحد جوج ديال المستويات في مدخل سياسي ضروري لربط الحدث بالسياق ديالو بالفلسفة ديالته، ثم فقرة أخرى تتعلق بالحوار في بعض تفاصيله المهمة. احنا اليوم كشعب مغربي بحال جميع الشعوب التواقة للعدل، للكرامة، للحرية، للتقدم العلمي والتكنولوجي والتماسك الاجتماعي والشيء كله كنحلموا به كشعب مغربي. لكن التجربة التاريخية أكدت أن هذه الأحلام ما كتحققش فقط بكونها أحلام مشروعة. كاين جوج ديال الخطوط متساوية ومتوازية لابد للشعوب تستمر فيها. الخط الأول وهو قانون التربية، أي التأهيل التربوي للمجتمع، وهذه وظيفة أساسية ديال المنظومة التعليمية وديال أدوار الأسرة، أدوار الإعلام، الارتقاء بالإنسان على مستوى الوعي والإدراك لقيمته كإنسان وقيمة أدواره في الحياة. وأعتقد أن اليوم كشعب بعد 61 عام تقريبا ديال الاستقلال، ملي كنظروا لهذا يعني حركة الإنسان بقانون التربية كنلاحظوا بأنه عندنا خصص كبير جدا، وكما لو أنه كل جهودنا في التربية لا تسعف في إنتاج الإنسان المسؤول، الإنسان المستقيم، الإنسان الذي يحترم الحقوق والواجبات ويكون عنصر إيجابي في بناء الدولة والمجتمع. عندنا خصاص فظيع في هذا المستوى. لكن في المقابل الخط الموازي الثاني الذي لا يقل أهمية، إذا كان قانون التربية يمكن له يتعطل وما ينتش، فكاين واحد القانون موازي كيتكمل معاه، هو التربية بالقانون. عندما لا يحترم الإنسان ما يجب أن يكون في المجتمع من علاقات، من أنظمة، من قوانين، كتدخل الدولة مؤسساتها لكي تفرض احترام القانون. أي المفروض أن العجز التربوي يجاوب عليه صرامة المجتمع من خلال قوانينه في احترام، وهذا ما يسمى دولة القانون. احنا اليوم للأسف عندنا عجز على مستويين، أن مستوى قانون التربية في خصاص، وكل مظاهر الانحراف اللي في المجتمع تجد جذورها في هذا العجز. ولكن في المقابل كذلك عندنا عجز فظيع على مستوى استلهام وفهم واحترام معنى دولة القانون. أي عندما يشرع المشرع ويسهر البرلمانيون لساعات طوال يناقشون ويصوتون باش يطلعوا لنا واحد القاعدة قانونية، وكيف يجي واحد الإنسان ويعفس عليها برجليه كما أن شيئا لم يكن، يعني معنى أي قيمة. لهذا نحن مطالبون اليوم باش كمجتمع وكدولة كفاعلين هاد جوج ديال الجبهات نخدموا فيهم مزيان، نطوروا منظومة التربوية باستمرار، ونطوروا احترامنا للقانون وفرض احترام القانون، أي دولة القانون. المجال اللي احنا فيه اللي هو اليوم الكلام على المجتمع المدني علاقته بالإشكاليتين علاقة وثيقة جدا.
ما يحتاجش نذكر بأننا وحنا كنتقدموا كمجتمع، حنا كنمشيو في هذيك الثنائية ديال المراجعات والمواجهات. هذا الحوار اللي حنا فيه اليوم هو تقريبا الحوار رقم 14 في تاريخ الحوارات الوطنية اللي كانت في مجموعة من المجالات منذ دائما. ولكن كذلك المجتمع يتقدم فقط بالمراجعات والحوار، يتقدم بالمواجهات أحيانا. ولعل آخر مواجهة هي مواجهة 20 فبراير. ولا أحد يملك الضمان لكي يقول بأنه هذه المواجهة لن تتكرر في التاريخ في المستقبل. حتى واحد ما عندوش ضمان. بالعكس، حتى واحد ما يقدروا اليوم يقدر يتنبأ بعنف المواجهة المستقبلية. لا أحد يملك أن يتنبأ لا بزمان ولا بعنف ولا بحجم ولا شساعة المواجهة المرتقبة. لهذا تكريس خيار الحوار وثقافة الحوار وفي العمق هو تكريس لخيارات تأمين الانتقالات في المستقبل لتحقيق الأهداف المشروعة على الشعب هذا الكريم بتفادي وتجنب المواجهات. اليوم عندنا منطلقات تسمح بهذا الاختيار بضمان هذا الاختيار، لكن من باب المسؤولية الفكرية والسياسية القول بأنه كما أن هناك قوى وطنية تريد تكريس خيار المراجعة والحوار والنقاش والإصلاح عبر الآليات السلمية، هناك قوى صماء عمياء لا تفكر إلا فيما تحصله من مصالح ولو أدى هذا إلى عرقلة هذا الانتقال السلمي نحو آفاق أفضل. وهذه القوى هي اللي كتكون دائما منبع ديال التوترات من وراء حجاب، من وراء الكواليس، لكي تفرغ الدساتير من مضامينها والمؤسسات من اختصاصاتها والمجتمع من حقوقه في نهاية المطاف. وبالتالي اليوم تجاوزنا للحظة 20 فبراير والدستور والانتخابات والحكومة والبرلمان إلى آخره لا يعني أننا الآن دخلنا في منطقة آمنة من الاضطرابات. بالعكس، كلما تقدمت الإصلاحات كلما كان خصوم الإصلاح أكثر شراسة في إعاقتها. وبالتالي هذه لحظة الحوار ماشي لحظة استرخاء فكري، يعني ماشي بغينا نجلسوا نتكلموا نتحاوروا نشربوا اتاي ونتوادعوا، لا، هذه لحظة أنا بكل تواضع أشبهها، والناس اللي أكيد عاشوا في 58 وعاشوا مع ظاهر الحريات في 58 يمكن هما اللي يقدروا يحسوا اليوم بأن ما نعيشه هو ثورة في مجال الحريات من خلال اليوم إقرار الديمقراطية التشاركية كاختيار دستوري وكأحكام واضحة وكمنظومة تشريعية جديدة لضمان تعزيز خيار الحوار والمراجعة الهادئة بدل من المواجهات. بهذا الكلام كمواطن أقول لكل من يعرقل الإصلاح في المغرب بأنه يرتكب في حق هذا البلد إجراما خطيرا، لأنه بوعي أو بدون وعي يكرس الإعداد الاستباقي المجنون لمواجهات عنيفة في المستقبل. وفي المقابل أقول لكل من يتردد في الاقتحام والمبادرة والمشاركة لتعزيز خيارات الإصلاح السلمي كل تقصير في هذا المجال، وكذلك يمكن له يرتقي إلى درجة أو ينحدر إلى مستوى الخيانة في حماية البلد مما سيأتي مستقبلا، لا بحكم العوامل الداخلية ولا بحكم التحولات الدولية والخارجية التي تحاول أن تعصف باستقرار المغرب. ما نتكلمش على الخصوم المباشرين المعروفين، لا، كنتكلم على تحولات جيوستراتيجية من شأنها أن تربك استقرار الدول. هذا اليوم الكلام مع المجتمع المدني ليس كلام مع قوى هامشية في المجتمع، هو كلام مع قوى أساسية في المجتمع من شأنها أن تضمن التوازن والاستقرار والاستمرار في الخيار التدافع السلمي وخيار الإصلاحات المتصاعدة نحو هذا الأفق المرجو الذي هو أفق الحرية والكرامة والعدل الاجتماعي والتماسك واحترام الحريات وإلى آخره. هذا الأفق اليوم
في المقام الأول مسؤولية مدنية، لأنه إذا كان كثير من السياسيين وأصحاب المصالح الاقتصادية وإلى آخره يحسبون الحساب للأمن والاطمئنان والاستقرار بنظر مصلحي، فإن بعضهم وأكثرهم يعني أحيانا يغلبون مصالحهم الشخصية والفئوية والطبقية ولو أدت إلى أن تصف باستقرار البلد. واليوم اللي كيشوف المحيط الإقليمي وما يقع فيه من اضطرابات، ماشي كل الناس كانوا مجانين، لا، كان تخلي حين عن قوى حية أساسية عن أدوارها في تعزيز السلم الاجتماعي وضمان التماسك وفرض اختيارات ديال المراجعات السلمية. اليوم المجتمع المدني هو في قلب معادلة استمرار الدولة والمجتمع في إطار قواعد التدافع السلمي. الآن ما هي هذه الضمانات باش هذا الخيار يتكرس ويتصاعد ويكون فعلا بمثابة ضمان للتحولات السلمية؟ الأمر الأول هو أولا النعي بأنه ما حصل شيء كبير، كون ينتقل المجتمع المدني من الوثيقة الدستورية السابقة ديال 96 من 0 إشارة إلى أكثر من 50 إشارة في هذه الوثيقة الدستورية الجديدة، يعني بأنه نضال الفاعلين المدنيين، نضال المجتمع المدني عبر التاريخ لم يذهب سدى، أثمر تحولا عميقا على مستوى التعاقد بين الدولة والمجتمع، بين مكونات المجتمع، بين مؤسسات المجتمع، لكي يكون هذا المجتمع المدني المنظم في إطار جمعيات وفي إطار منظمات أن يكون لاعبا أساسيا بالضبط في معادلة صناعة القرار. صناعة القرار أساسا هذه الصناعة التي كما تعرفون ظلت لعقود حكر على طبقة من المجتمع، هي الطبقة السياسية والطبقة الاقتصادية ذات المصالح الخاصة أو العامة اليوم، لكن هذه الطبقة ظلت تحتكر صناعة القرار. هذا الاحتكار هو الذي أدى إلى وجود شرائح واسعة من المجتمع خارج منطق الحكم. الحكم هنا بمعناه الواسع، أي الشراكة في صناعة القرار. إذا اليوم رد الاعتبار المجتمع المدني هو رد الاعتبار العلاقة الطبيعية التي يجب أن تكون بين الدولة والمجتمع، أي أن الدولة في المطاف خادمة للمجتمع وليس المجتمع خادما للدولة. هذا هو الإشكال الآن، أن القرار في نهاية المطاف حيث يصدر واحد القرار كينزل عليك أنت كمواطن، إما كتحس بأن هذا القرار يخدمك، طبعا كيطلب منك انخراط وتطلب منك مساهمة معينة، ولكن عائده النهائي عليك، أو لك تشعر بأن هذا القرار يخدم جهة أخرى وأن أنت فقط مطالب أن تسهم وتؤدي. هذه المعادلة اليوم القياس ديالها هو اللي يمكن له يعطينا الشعور بالتحسن في العلاقة بين الدولة والمجتمع أو لا التدهور ديالها أو الاستقرار ديالها. اليوم لا مجال لأي كان في أي موقع كان أن يتلاعب بموضوع صناعة القرار. فشلنا ولا ما تقدمناش مزيان ولا كان أداءنا متواضع في منظومة التعليم والتربية، ماشي لأن هذا كان موضوع تشاور مجتمعي، لا، كان هذا موضوع اختيارات طبقية، اختيارات فئوية متحكمة. لم يكن التعليم في أي مرحلة من المراحل ديالو رغم كل ما بذل فيه من حوارات وجهود إلى آخره، لم يكن يوم من الأيام موضوع تشاور مجتمعي واسع. نسمعوا الناس في إيميل شير كيفاش باغيين التعليم يديروا فيه، ونسمعوا الناس في الدار باش يديروا في التعليم. كان دائما نخب، مؤسسات، مسؤولين إلى آخره. وقس على ذلك حتى قضية القانون، صناعة القانون الذي يجب أن يطبق ويحترم حتى هو كان صناعة نخب، وكنا كنجيو المؤسسة المنتخبة جزء كبير منها بالتزوير، بالإفساد الانتخابي، إلى آخره، وكان نديروا مؤسسات ضعيفة المصداقية وكتجي القوانين بدون مصداقية. فشلنا في جبهة التربية بالقانون وقانون التربية. اليوم احنا في واحد المنعطف تاريخي حاسم، هو أنه دخل لاعب جديد، لاعب دستوري جديد سميته المجتمع المدني المنظم. هذا المجتمع اليوم هو اللي خصو يثبت ويأكد جدارته بأنه لاعب في مربع السلطة، ماشي في مربع التمويلات على أهميتها ونتكلموا عليها، ماشي
البعض ولا انتماء المجتمع المدني هو انتماء، وهنا للأمانة العلمية والأخلاقية غادي ننسب الكلام السي شفيق اللي قال بأنه بعض الناس ولاو بمثابة الصرافة، حتى كيبقاو الميزانيات وكيعيطوا لهم بالله يجريو يديروا جمعية باش يحولوهم شي فليسات باش يديروا شي حاجة، تسموا داروا عمل المجتمع المدني. لا، المجتمع المدني اليوم قيمته الأساسية في مدى تأثيره في صناعة القرار. اليوم جاية الجهوية، غتجي قوانين البرلمان، غنتكلموا على انتخاب المجلس الجهة والصلاحيات اختصاصات إلى آخره، غنتكلموا على المركزية والتمركز إلى آخره. ما دور اليوم المجتمع المدني؟ لا يجب أن يبقى هذا الموضوع حكر على السياسيين، لا يجب. نعم، على الرأس والعين الأحزاب السياسية والنقابات والمنظمات على الرأس والعين، كاين حتى مشكل، لكن لا يجب باش نتعلموا دروس التاريخ أن يبقى هذا الموضوع موضوع انتظار شنو غتجيب الحكومة وشنو غتجيب الأحزاب السياسية للبرلمان، التعديلات ديالهم. هذا موضوع اليوم خص يقود المجتمع المدني على مستوى الحوار والتناظر والاقتراح، ويتبعوه في كل خطوة خطوة إلى أن يخرج من البرلمان كقانون. هذا ملف من الملفات. استيعاب هذا الموضوع هو اللي غادي يخلينا نشعروا بأننا فعلا استوعبنا معنى اليوم أنه أصبح المجتمع المدني لاعب دستوري جديد. والمحطات متعددة، هادشي كيطلب يوقع واحد الفرز في المجتمع المدني المنظم كجمعيات وكمنظمات، خص يولي واحد الطبقية إيجابية. كاين المجتمع المدني الخدماتي رائع جدا مهم، الدراسات تثبتوا هذا الشيء واكدوا بانه عناصر القوه المجتمع المدني اساسا كاينه في القرب ديالو، وكاينه في قوته الخدماتيه واحتضان شرائح في المجتمع اللي هي متخلى عنها مستضعفه الى اخره. هذا الجانب الخدماتي مهم جدا، ولكن كذلك اليوم حاجتنا الى مجتمع مدني متخصص، مجتمع مدني يعني ندي للسياسيين لرجال الاعمال، يمكن له يتكلم على حقوق المستهلك بخبره عاليه وبتعبئه مجتمعيه عاليه، ويقارع مصالح اصحاب الشركات واصحاب يعني المال والاعمال في اطار المصلحه، ولكن في اطار التوازن، ماشي في اطار التحكم والغلبه والقهر. تصعيد هذه الادوار اليوم للمجتمع المدني هي في صميم هذا الحوار، وهي من اخص خصائصه. ولهذا نتكلم في الفقره الثانيه على هذا الموضوع لكي اقول بأنه هذا الحوار عنده أهميته أساسا في ثلاثة ديال الأركان. الركن الأول هو أن هذا الحوار هو كتابة، فيه كتابة الآن كنديروا كتابة للدستور، كتابة تفصيلية للدستور، لأنه الدستور كما تعرفون نص على أشياء في سطور في جمل مختصرة، تحويلها الآن إلى قوانين تفصيلية، ومن بعد تجي مراسم تطبيقية، ومن بعد نجيو نشوفوا نتبعوا كيفاش تطبق. هذه هي المحطه ديالتها. وبالتالي اليوم سواء تعلقا بالفصل 14 او 15 او الفصل 12 او 139 وغيرها كثير، هذا الحوار راه غادي يمشي باش يكتب التفاصيل، وغادي يدير المجلس الحكومي والمجلس الوزاري والبرلمان والتصويت، ومن بعد تخرج تطبق. اذا من هنا اهميه هذا الحوار. ما رحناش في ندوه فكريه باش نتصنتوا يعني للتشخيصات ديال الاختلالات اللي كاينه في المجتمع المدني والمشاكل وشي كله، ليس هذا اوانه، ماشي هذه اللحظه ديالته. هاد الاخوان ديال اللجنه راهم اللي غادي يمشيو، وهم حوالي 60 عضوا، راهم اللي غادي يمشيو، راهم معهم خبراء وكذا، راهم غادي يشتغلوا وغادي يوجدوا واحد الماده وغادي يقدموا في 13 مارس 2014 في مناظره ختاميه، وغادي يقدموها للمجتمع، وغادي تاخذ من الحكومه وياخذ من البرلمان، وغادي نمشيو ساعه للتصويت والمسطره اللي كتعرفوا. اذا هذه راه لحظه تشريعيه استباقيه، لحظه ديال كتابه تفصيل الدستور. من هنا قيمه هذا الموضوع هذا. هذه مسألة أساسية جدا يجب أن توعى. والغاية هو أنه هذه الحقوق اللي جابها الدستور تولي قوانين، ينتهي معها زمن التعليمات، ندخلوا للمنطق ديال دولة القانون. أي مسؤول عن تطبيق القانون خصو يقدم الحساب في ظل التصرف ديالو الشخصي الذاتي. ما يقولش أنا عندي واحد التعليمة ولهذا ما يمكنش نتعامل مع هذا الفصل ديال اللي واضح. إذا سواء متعلقا بالعرائض الشعبية أو بملتمسات التشريع
أو بتنظيم الجمعيات في طرف 12 على قواعد ديمقراطية. شنو هي اليوم معنى الجمعية كتنتمي للقرن 21؟ ما معنى اليوم؟ خصنا نجاوب على سؤال، ما معنى اليوم جمعيات تنتمي إلى القرن 21؟ شنو هي الجمعيات؟ شنو الخصائص ديالها؟ شنو المواصفات ديالها؟ كيف تدار؟ كيف تدبر؟ إلى آخره. وعندما تخالف كيف تجازى؟ لما تحترمش القانون شنو كيوقع التعامل معها؟ هذا اليوم سؤال سنجاوب عليه في هذا الحوار هذا، وأنتم مدعوون أن تجيبوا عن هذا السؤال باقتراحات عملية. إذن أهمية الحوار في أنه ينطلق من يعني التزام لكتابة تفصيل الدستور، هذا هو تفعيل الدستور. أهمية الحوار في أنه مرتبط بتوجيهات ملكية صريحة في دفع المجتمع الذي يتحمل مسؤوليته، وما أكثر الخطابات. التزام حكومي واضح وصريح داخل هذه المرجعية. ترافع الجمعيات لسنوات، بياناتهم، مطالبهم، مذكراتهم، ما أكثرها داخل هذه المرجعية هذه. هذا شيء أساسي جدا. المسألة الثانية، هذا الحوار القيمة ديالته التاريخية والنوعية هو أنه كذلك الركن الثاني هو اعتمد كما قال السيد نائب الرئيس السي عبد العلي مستور، اعتمدنا خيار ديال هذه المواجهة المباشرة، وقلنا اللجنة الوطنية مستقلة وتواصل مع جميع الجمعيات بكل الوسائل الممكنة التكنولوجية والمباشرة إلى آخره باش نحققوا هذاك الجواب اللي غادي نجيو يكون جواب جماعي ما أمكن، يكون جواب جماعي. ملي غادي يخرج ذاك القانون ديال العرائض أو الملتمسات أو ديال مدونة حي الجمعوية إلى آخره، واحد الجمعوي في زاكورا ولا في الدار البيضاء ولا في الحسامية يقول أودي ذاك النهار فعلا هذا المطلب طلبنا به هو الآن الحمد لله كاين في القانون. وهذا غادي يخلق طبعا الالتزام والثقل في المسؤوليه لا عند اللجنه ولا عند الحكومه ولا عند البرلمان، لانه التقرير اللي غادي يتقدم في نهايه المطاف غادي يكون تقرير فيه مسؤوليه اخلاقيه وادبيه ديال اللجنه وديال الحكومه، لانه نابع من تفاوض ومن حوار مجتمعي واسع. اذا هذه المنهجيه التشاوريه هي منهجيه كذلك بيداغوجيه فيها الاسهام في تكريس الخيار ديال المراجعات والحوار الهادئ، وفيه طابع بيداغوجي اساسي اللي اليوم خصو يولي في كل مؤسسات ديال الدوله والمجتمع. المفروض اليوم الى في مدرسه صغيره بغينا غير نصبغوا مثلا الجدران، المفروض المدير يجمع المعلمين والتلامذ يقول لهم باي لون بغيتوا نصبغوا هذه الجدران هذه. المفروض داخل البيت الى الانسان بغى يبدل غير واحد الزربيه ولا بغى يبدل غير واحد لست ادري اي اتات او اي شيء، مفروض لكي يسهم في زرع ثقافه التشاور والحوار في المجتمع انه يقول لوليدته لمرته ولا تقول المراه راجله ولا كذا كيفاش نديروا هذيك نديروا، ماشي حتى يدخل شي مشكله يقول لهم واش لا الله هذا ما كاين لا وكيعيشوا الناس في اشياء ما عجبهمش والفضاء ما عجبهمش في اشياء بسيطه. يا راه غير سلوك، راه ماشي يمكن نجيب تلفزيون من نوع كذا ولا لست ادري ولا زربيه ولا كرسي ولا مكتبه ولا شي حاجه في المطبخ، الا كان داك شي تشاور تيكون عنده فيه بعد بيداغوجي، ولا كان فيه التحكم تيولي تتنقص حتى القيمه ديالته. في اخص خصائص المجتمع وقضايا الدوله وهذا هو الاخطر، وكذا بحال من حي المنهجيه اللي ما يقدرش يدبر بشكل تشاوري امور في البيت او في مدرسه او في جمعيه او كذا بلا ما يحتاج على الدوله، بلا ما يبدا يزيد على الدوله، لان على الاقل الدوله عندنا نقول اكراهات وضغوط ومصالح ضخمه وكذا. انت غير في بيتك ولا في مدرسه صغيره ما قادش دير مع التلامذ ومع المعلمين ومع الاباء تشاور مجتمعي. اذا اليوم تكريس ثقافه التشاور كذلك هذا الحوار يريد بالتواضع ان يسهم بهذه المنهجيه مع مع الجمعيات وما ادراك ما الجمعيات. هذا ركن اساسي في هذا الحوار في بيان اهميته. البعد الثالث في هذا الحوار، الركن الثالث في هذا الحوار اللي مهم ايضا هو المخرجات اي النتائج. إذا عندنا قوانين يعني تنظيميه، جوج قوانين تنظيميه، قانون عادي فصل 12 قانون عادي ولكن مهم جدا. الحياه الجمعويه، مدونه للحياه الجمعويه. اليوم واش باقي معقول ان مثلا رجل السلطه، طبعا كاين رجال السلطه يحترمون القانون وكيتعاملوا مع الجمعيات بطريقه محترمه، ولكن كاين اليوم الى الان مازال بعض الناس يعني رغم ان القانون واضح، الفصل الخامس واضح من القانون ديال الجمعيات، تسلم ملف تاخذ وصل مؤقت فورا، تيقول القانون فورا. اليوم
يمكن رجل السلطه موظف الاداره الترابيه يقول لك ما نعطيكش. طيب مزيان، ماشي مشكل دير مخالفه، وماذا بعد؟ شنو هو الجزاء ديال هذه المخالفه للقانون؟ ما كاينش. اليوم يجب في اطار المراجعه، في اطار ربط المسؤوليه بالمحاسبه، انه اي سلوك مخالفه للقانون يجب ان يترتب عنه جزاء قانوني بالقانون ايضا، ماشي على القانون. اليوم انتم كجمعويين ربما تعاونوا مع هذه الامور، شنو هي اليوم اقتراحات تدقيقيه تفصيليه اللي غتخلي اليوم انه اي رجل سلطه، اي مسؤول غدا اللي غيتسلم واحد الملف يفكر 70,000 مره قبل ما يقول ما نعطيش ذاك الوصل المؤقت. ما يكونش عنده الامر سهل، فيه جزاء لانه مخالفه قانونيه. الدستور واضح، المسؤوليه والمحاسبه، ما كاينش التعليمات اللي بغى يعطيك التعليمات، ما كاينش التليفون يكتب لك شي حاجه، مستند اعلن القرار ديالو. تحرير الدوله من تقاليد التعليمات داخله في صلب الاصلاحات الضروريه اليوم في المجتمع، لانه اما التعليمات فيها تذكير بالقانون، فيها توجيه لاحترام القانون، ولكن ما كاينش تعليمات فيها خرق للقانون. هذه مش تعليمات. التعليمات خص تساعد الموظف الادنى من طرف الموظف الاسمى او الاعلى باش يمارس الادوار ديالو بطريقه معقوله، ماشي تخليه في الحرج مع المواطن. اليوم هذه الممارسات يجب ان تنتفي بقوه القانون، بقوه الدستور التفعيل ديالو، بقوه اليقظه المجتمعيه، بقوه الترافع المجتمعي، بقوه اللجوء للقضاء عند الاقتضاء. نبداو من التاسيس وحنا غاديين، نجيو لاهم مشكل الجمعيات هو مشكل التمويلات والفلوس وكذا والشراكات الى اخره. اليوم كاين فساد في هذا المجال، كاين فساد عريض في علاقات الجمعيات السلطات المنتخبه والمؤسسات العموميه، التمويلات والبراميل والشراكات. كما كاين اشياء ايجابيه لا خلاف، كاين اشياء سلبيه كثيره جدا. وهذا الكلام اليوم ما كيقولوش يعني اي مواطن عادي، لا، كتقول بان المؤسسه ديال الدوله. سيروا اخر تقرير ديال المجلس على الحسابات 2011، سيروا الصفحه 167 وقراو. وكاله تنميه اقاليم الشمال تنفق حوالي 51 مليون درهم، 5 مليار تقريبا ديال السنتيم، من بين 2007 ل 2011 استفيدوا منها 70% فيها حوالي 20 جمعيه، حوالي 5 ديال المليار. الصفحه 167 قراوها. هذا كلام ديال المجلس، قضاة المجلس على الحسابات، بمعنى انه الا خدينا هذه العينه هذه في مؤسسه عموميه، يعني ان هذا الفساد موجود في مستويات اخرى ادنى اعلى لهم. هذا الامر اليوم يجب ان يعالج قانونيا. كيف تعقد الشراكات؟ تعاقد، ما ضوابطه؟ الاعلام، اشهار، اللجان الانتقاء، كيفاش غتتم لجان الانتقاء، المحاسبه بعد هذه الامور كل المحاسبه. اليوم سندخلوا في القانون، في التفصيل، ماشي في العموميات. اذا كنتكلموا على المدونه كمدونه بغينا فيها ابواب متعدده، يا ريت تكون فيها 400 ماده في المتحدث الجمعويه، فيها ابواب متعدده وفيها تفصيلات، يعني تضيق ذاك الهامش ديال المراسيم التطبيقيه. لا، نديروا كل شيء في القانون الا ما كان يجب ان يقال الا المراسيم التطبيقيه. اليوم يجب، اذا كان الدستور عنده التوجه ديالو، راه الغايه واضحه، وخدمه المجتمع. هادشي ماشي فيه تصفيه الحسابات، لا، حيت الغايه هي ان المال العام يخدم المجتمع. ما يمكنش المال العام يخدم الجيوب، يخدم مصالح الفئويه، ويخدم الانتخابات، ويخدم الاطراء غير المشروع، ويخدم اشياء غير مشروعه. الا كانت 20 جمعيه وملي كتروح لك الجمعيات طلعوا على الاسماء ديالها، قراوا الاسماء ديالها، يعني كتعرفوا ملي كتشوفوا واحد مجموعه ديال التظاهرات ضخمه جدا، وكتشوفوا هذاك طبيعه الحضور والفنادق والاعلام، كيبقى انسان يقول كيفاش واش هذا المغرب فيه بزاف ديال المغاربه، يعني الطبقات ديال المغاربه كيفاش كيديروا هادشي؟ وراه المال العام، ما كاين لا كدح ولا استثمار ولا تطوع ولا اي شيء. المال العام، وهذا المال العام سيدي ما خصوش يبقى سيد، بما انه مال عام اذا هو مال عام ماشي مال خاص. هذا مال عام اذا مال عام، يجب ان يتم الولوج اليه
في إطار الشفافية والتعاقد والمحاسبة، ما كاينش حاجة أخرى. هذا اليوم هذا الإصلاح في هذا المجال العائد الطبيعي ديالو، يعني العائد الطبيعي ديالو شنو هو أنه غادي عندنا مجتمع مدني فعلا نزيه محترم. ما يمكنش نبقاو مثلا نتكلموا على بعض السياسيين او بعض المحطات الانتخابيه ونتكلموا عليهم بكل ما نشاء من الوان السب والشتم والى اخره، ونتكلموا على الجمعيات كما لو ان الجمعيات هي جسم الملائكه والطاهرين والصادقين والانبياء والمخلصين والوطنيين. ما يمكنش. انا كنتكلموا دابا على تقارير ديال الدوله، راه المجلس اعلى للحسابات ومن 2007 رجعوا للتقرير 2007 فاش تكلم على الجمعيات الكبيره شنو قال عليها في 2007 ولم يسمع له حتى وصلنا للمواجهه، عاد جينا للدستور. اذا اليوم ما بغيناش نعاود نديروا التخربيق ونرجعوا للمواجهه. الامر جد، هذا الامر جد، ماشي هذه اصلاحات شكليه بغينا باش نعاودوا كيفاش نفرقوا على الجمعيات الفلوس، لا، في قلب علاقه الدوله بالمجتمع. واش كاين تعاقد، واش كاين قانون، واش كاين احترام القانون. إذا اليوم هذا الموضوع المتعلق بالمخرجات سواء متعلقا بهذه القوانين أو بالميثاق ديال التشاركية كلها تؤكد كركن أساسي أهمية هذا الحوار. إذا الحوار مهم في مرجعيته، في منهجيته، في مخرجاته. بقي الكرة في ملعبكم الآن، شنو غتقترحوا؟ وماشي في هذه اللحظة، هذه اللحظة ماشي لحظة الحوار بدأ أو انتهى، لا، هذه غير لحظة تفاعلية أولى. يمكن إن شاء الله من هنا لآخر يناير تمدوا اللجنة بكل ما تشاؤون من اقتراحات. ولكن نتمنى أنه الدار البيضاء تكون حاضرة في التقرير الختامي اللي غيتنشر إن شاء الله واللي غيتسلم للأرشيف الوطني، تكون حاضرة الدار البيضاء بخبرتها، بعراقتها، بتاريخها، بتاريخ مناضليها الجمعويين. وإن شاء الله هادشي كله من أجل وطن نريده الأجيال المقبلة، وطن بدون طرح الأزمات، بدون طرح الخيبات، وطن تسلمه الأجيال القادمة إن شاء الله، وهو أكثر ديمقراطية، أكثر عدلا، أكثر شفافية، أكثر احتراما لحقوق أبنائه وبناته. شكرا لكم.